دينا رشيدي بنت السيدة اللي حصلت لها الحادثة من الجولف كار. نقول ألو. الو دينا، ازيك يا دينا؟ ازاي حضرتك؟ ايه الاخبار؟ أول حاجة ألف سلامة على والدتك وطمنينا عليها. الله يسلمك. يعني هي طبعا في حالة، يعني هي على يعني ما بتمشيش دلوقتي، ما بتتحركش لسه لغاية دلوقتي، بقى لنا اسبوعين هي بدرس، وكل جسمها كله كدمات وكسور مضاعفة في الرجلين وفي الظهر. الحادثة حصلت ازاي يا دينا؟ طلعنا على البحر عادي جدا، انا ومامتي وبابايا وكده. بعدين في الاخر احنا اتنين كنا راجعين ماشيين خلاص، كان على المغرب كده، الدنيا بدأت يعني الشمس تنزل كده، فانا مش الشمس تنزل، يعني الدنيا كانت منورة، كانت على الساعة 6 كده مثلا. قمنا ماشيين على البحر، طالعين من البحر ماشيين على الرمل، في زي لين اسفلت ورمل، البحر على يميننا والبقية الرمل على شمالنا. أيوة. ماشيين بنتكلم انا وهي عادي جدا. بعدين انا هي بتتكلم، فهي تقريبا مش سامعه، انا سمعت صوت كده كانه صوت موتور، حاجه بسيط يعني، صوت كده. لسه ببص اشوف ايه الصوت اللي ورايا ده، وبرجع اقول لها حسبي حسبي. لقيت العربيه جايه بكل سرعه، شايفه بنت صغيره طبعا مش كبيره ماسكه موبايل، بقول لها حسبي حسبي. يا دوبك بلف لقيت العربيه واخده مامتي وطايره بيها. ألف سلامة عليها. هي كانت لازقه في العربيه، فضلت لازقه شويه وبعدين وقعت على الارض. تقريبا البنت من الربكه بدل ما تدوس في رمل دايسه بنزين، قامت دايسه عليها على مامتي، طلع فوقيها تاني بعد ما طيرتها وكانت وقعت على الارض، قامت طالعه فوقيها تاني ولبست في النخله.